هاوليك حبيبك الرايس الشلغوم. حصيلة اليوم خوتي كالعادة، حصيلة اليوم ليك. السلام عليكم l'équipe. العودة بدا يدخل السمك، او صغير شوية mais الحمد لله كسرنا قصرة خفيفة بصحتنا. حصيلة اليوم l'équipe ما شاء الله. كالعادة الحصيلة المتواضعة. واش عندنا اليوم l'équipe؟ عندنا حبيبة باكر صغيرة، الله يبارك ما شاء الله. هايلك حصيلة اليوم المتواضعة l'équipe. هاوليك حبيبك الشرغو، هاو أسامة غير ماشي. السلام عليكم. حصيلة اليوم l'équipe، شوية كحلة شوية بوقة. اليوم الريح بزاف غربي بصحتنا. السلام عليكم. حصيلة اليوم الرايس شرغو، هاوليك حبيبك الصار يا بابا. حصيلة اليوم l'équipe قصرة تاع سويعة، بدينا مول العصر بصحتنا. هاوليك حبيبك الرايس الشرغو، على بالي بلي تموت على الصار حبيبي. حصيلة اليوم ما شاء الله، شوية كحلة شوية بوقة، الله يبارك ما شاء الله. حصيلة اليوم l'équipe. حصيلة اليوم l'équipe كالعادة، اليوم كاين شوية كحلة، يعني الظلمة بصحتنا. حصيلة اليوم l'équipe، شوية كحلة شوية بوكا شوية صار. هايليك بال fixe كنا قصرة تاع ساعة ونص بصحتنا. حصيلة اليوم هادي سمانة ما رحتش خوتي، اليوم انا رحت بال fixe كنا كالعادة، شوية بوكا قصرة تاع من العصر حتى المغرب ما شاء الله. شحال كاين هنا؟ واحد الكيلو زعما تلحق هادي كيلو خوتي، اللهم بارك وبصحتنا. مع السلامة. اليوم رانا في الهبطة l'équipe، الحمد لله. حصيلة اليوم ماشي كل يوم مليحة، هايليك بال fixe. السلام عليكم. كالعادة l'équipe، حصيلة المتواضعة تاع اليوم. هاي ديك الكحلة الرايس شرغو، اليوم ضربتها في المصيد عندها بزاف ما بانتش. حصيلة المتواضعة تاع ساعة ونص خوتي. كالعادة l'équipe، حصيلة تاع اليوم شوية بوقة، قصرة تاع ساعة ونص. بالوما مازالها خوتي يا بقوة، بالوما متخليكش قاع تصيد، الحمد لله فيها بركة كيما نقولو. قصرنا وانا مولين للدار بصحتنا. مع السلام. حصيلة اليوم خوتي كالعادة، قصرة تاع زوج سوايع. حراو شباب اليوم l'équipe. اليوم الشتا والريح بزاف خوتي، نروحو للدار. هذا واش صيدنا الحمد لله. بالوما بزاف اليوم، وهذا واش كتب لنا ربي. قصرنا شوية وانا مولين. بلا ما تسقسوني واش كاين في ال bidon l'équipe، باينة البوقه. كالعادة والعوايد حصيلة اليوم خوتي، الله يبارك ما شاء الله. السلام عليكم. حصيلة كالعادة هاد السمانة راني جايبها غير بوكا l'équipe، راني صيد في ال port، راني جايبها في ال port، مانيش نروح les rochers، سما كاين غير البوكا والبالومة تاكل. الحمد لله ما شاء الله. حصيلة تاع اليوم من العصر لقبل المغرب هكاك واحد 4 سوايع، كاين كاش 2 كيلو ورطة، الله يبارك ما شاء الله. وما كاين غير البوكا هاد الايامات، قالك هاد الايامات ان شاء الله نروحو les rochers نضربو الصار والكحله خوتي. هاي السلام. حصيلة تاع اليوم شوية بوكا، الله يبارك ما شاء الله. calme. السلام عليكم l'équipe، هاي ليك الحصيلة تاع اليوم، قصرة تاع ساعة. بالوما راهي دايرة حالة هاد الايامات خوتي، يا ما تخليكش قاع تصيد tranquille. هذا واش كتب لنا الله، الحمد لله وبصحتنا. كل واحد يقول لنا واش يسموها في المنطقة تاعهم هاد السمكة. هيا سلام. هاي ليك حصيلة تاع اليوم خوتي، اليوم كاين غير الكحلة حبة والبالوما دايرة حالة هربة فيها بركة، اللهم بارك وزد في ذلك.